لغاية امتى هتفضلي حزينة؟ هتفضلي موجوعة ليه؟ اوعي يعدي عليكي يوم من غير ما تقفي في المراية وتبصي لنفسك وتبصيها. ايوه بصيها وقولي لها انا بحبك، لها صباح الخير، قولي لها مساء الخير، قولي لها تصبحي على خير. ابعتي لنفسك على الواتساب، ابعتي رسائل، قولي لها انا بحبك. هو لازم حد اللي هيبعت لك؟ ابعتي انت لنفسك، حبي نفسك عشان اللي حواليك يحبك. هو انت بتقولي لي اصلي جوزي ما بيقوليش، اصلي جوزي مش لو لبست لا، عشان انت ما بتشوفيش نفسك. شوفي نفسك انت حلوة، شوفي نفسك الاول من جوه حلوة. اللي انت هتحسيه اللي قدامك هيحسه وهيشوفه. لكن لو انت انا بس هو بلبس وخلاص، اديني قاعدة في البيت، انا مخنوقة، طب وبعدين؟ وليه بتعملي في نفسك كده؟ انت عايزه توصلي لايه؟ عايزه تفضلي حزينه؟ عايزه تفضلي كئيبه؟ عايزه وشك يكرمش؟ عايزه يجيلك تضحكي؟ اضحكي واتبسطي، وكل ما تكبري تصغري. خليكي سعيده، خليكي سعيده، عايزاكي تبقي سعيده. انا بقولك خليكي سعيده، قولي لنفسك انا سعيده، انا سعيده. اوعي تفتكري ان انت هتبقي مجنونه عشان بتكلمي نفسك، لا. صدقيني لو بصيتي في المرايه كده وضحكتي لنفسك، الضحكة دي بتغير من جوه. جربي والله، والله جربي ومش هتخسري. بس اضحكي وانت عندك نفس، بلاش الضحكة المكشرة دي. اضحكي كده بقلب، واضحكي كده وانت من جوه سبحان الله، الحمد لله، ولا اله الا الله، والله اكبر، ويا الله كما حسنت خلقي فاحسن خلقي. افضلي قولي ايه الجمال ده، ايه الحلاوه دي. حتى لو انت شايفه فيكي عيوب، اوعي تفضلي تبصي لنفسك في المرايه وتقولي ايه ده ايه ده ايه ده. لا، ما هو انت قولي انا بعمل سكرول، بيبقى حاسين بيا، عارفين ان انا حزينه، وعارفين ان انا مضغوطه، وعارفين ان انا جوايا مشاكل. تلاقيها نزلت لك بقى بوستات، تدخلي على صفحتها نزل لك بوستات، يا لهوي ايه ده، بوستات حزينة، بوستات واحدة بتقطع شرايينها، بوستات واحدة بتموت نفسها، واحدة مطفية، واحدة مش عارفة مالها. طب ما هو انت هتفضلي تنزلي ده، هيفضل المعدل بتاعك يزيد يزيد يزيد، بتاع الهباب. ايوه الهباب. لا، هيفضل معدل الحزن يزيد يزيد يزيد. طب ما انا ليه مش عارفه ابقى سعيده؟ ما عشان انا عماله اسحب من الكون اللي حواليا، اشد منه الحاجات السلبيه. طب ما هو في حاجات حواليا حلوه قوي انا مش شايفاها. والله العظيم ده انت نعمه بس ان انت بتدخلي الحمام ماشيه على رجليكي، دي لوحدها نعمه تشكري ربنا عليها. في ناس بتقدرش تروح الحمام، ايه رايك؟ انت بتقدري تروحي الحمام. هقول لك حاجه، عارفه لو جبنا رجعنا بالزمن لورا قوي كده شويه، جبنا الناس اللي كانوا عايشين ملوك، والله العظيم ما كانتش عندهم الميه بتنزل من الحنفيه. ده كان في عندهم ناس بيشغلوا لهم ميه كده وبيعملها لهم بحنفيه كده، يزقها لهم هم بايديها. مش عارفه كانوا بيعملوها ازاي، زي ما بنشوفها كده في التلفزيون. انت دلوقتي لو هم جم شافوكي هيقولوا على نفسهم احنا صعاليق. اللي هو كان عندهم ده صعلوك، اللي هو عايش صعلوك، اللي هو ده الفقير بقى. تخيلي بقى انت عايشه احسن من عيشه الملوك بتاعت زمان، وما بتشكريش ربنا وبتقولي الحمد لله. ما بتحمديش ربنا. انت بتفتحي الحنفيه كده بتنزل لك ميه سخنه، بتنزل لك ميه على طول بكل سهوله. في ناس ما بتقدرش تنزل لها الميه دي، في ناس بتفتح الحنفيه ما عندهاش حنفيات اصلا. يعني انت عارفه دي نعمه واحده، انت في حاجات كتير حواليك انت مش حاسه بيها. كل ده هنعرفه ان شاء الله باذن الله في الورشه الكبيره اللي هنعملها اللي قلت لكم عليها. بس انت تعودي كده، بصي على نفسك، شوفي انت اكتبي بايدك. هتقولي ما بحبش الكتابه، يا ستي مش مشكله لغايه ما بقول لك تكتبي ازاي. اقعدي فكري مع نفسك، في حواليكي نعم كتير انت مش حاسه بيها. عشان ان انت تبقي حزينه دي حاجه وحشه، والله الحزن وحش. والله ربنا قال لأسلطن عليه الدنيا يرقد فيها رقد الوحوش هتفضلي حزينه، ربنا هيسلط عليك الدنيا تزودك حزن وتزودك كآبه، وانت هتفضلي حزينه ومش هيسيبك الا اللي ربنا كتبهولك. طب انت بتحزني ليه؟ والله العظيم انت ما مستاهل منك الحزن. اضحكي بس يا ستي كده، وقفي قدام المرايه وجيبي دولت. اوعي ما يبقاش عندك، اوعي كل يوم الصبح تحي مرايتك، تقفي قدام المرايه وتحطي روج، حطي روج. اوعي يوم ما يعدي عليكي ما يتمسح حطي تاني، يتمسح حطي تاني.
افضلي كده كل شوية رايحة جاية بصي لنفسك انتي في المراية وقولي ايه ده؟ امال انا ما كنتش شايفاكي ليه؟ انتي كنتي قدامي اهو ما كنتش شايفاكي. مش لازم جوزك هو اللي هيجي يقولك انتي حلوة ليه؟ انتي إيه اللي اتغير فيكي؟ لا ده هو هيقولك الكلام ده لما انتي من جوه تتغيري. اتفقنا؟ ابدأي بالخطوات دي وخلي شعورك دايما انا ماشية على مهل بس مطمنة. هتقولي ايه؟ انا ماشية على مهل بس مطمنة. ده شعورك، اكتبيها عندك، اكتبيها معلش على موبايلك، ابعتيها في رسالة لنفسك لغاية ما اقولك هتحبي الكتابة والقراية ازاي. واشوفكم على خير في حلقة جديدة، واضحكي بقى.